طلعت من النار على الجنة. شو طلعنا من الجحيم، قمعات، ضرب، غاز، بتعد وانت راسك على الارض، بفوتوا عليك، بضربوك، برشوك غاز، بسبوا عليك، بغلطوا عليك، عجبوا فينا يعني. ما سووش اكل فيش حلو، فيش ملح، فيش ولا اشي ولا اشي ولا اشي. الحمد لله على السلامة. هيني ها زيد مالك وين؟ أول حدا صار لي 5 شهور. وضع السجن صعب كثير، يعني من بداية الحرب هو صعب وكل ما له بيزيد سوء، بس يعني الأسيرات قويات وكانوا بيصنعوا المستحيل من جوا السجن. كل الظروف صعبة وقاسية على الأسيرات وعلى جميع السجون أكيد. طب شو اسمها؟ عبلة سعادة. اهلا وسهلا، الحمد لله على السلامة. الله يسلمك. وينو على لو سمحتوا انا راح انتقل يا غليت الموت. خالد بس صاير والله صاير. خلص هيو بعدين هيا حرية. كنا نشوف السماء بس بمربعات صغيرة، كنا نحكي يا رب نشوف السماء بدون هالمربعات. فمنا أول ما طلعنا من باب السجن شفنا جبال الكرمل، شفنا السماء، شفنا كثير أشياء. دواء ما كانوش أصلا يعطوها إياه، ما كانوا يديروا أصلا بالهم علينا، ما كان في أكل منيح، ما كان في علاج. صبتني أعراض جلطة ومي على القلب وإيش بضغط الدم. يعني أنا ما كنتش أصلا يعني سأل على حالي عكد ما كنت، بس خايفة على أهلي إنه يعرفوا إنه أنا مريضة. أنا روز يوسف محمد. دواء ما كانوش أصلا يعطوها إياه، كانوا يعملونا يعني زي البهايم، آسفة يعني على هالكلمة، بس هيك كنا نتعامل. ساعة واحدة كنا نطلع يفتحوا لنا الأبواب زي الدجاج، نكون الساعة الواحدة ويرجعونا على الغرف. تعال تعال.